لاشين باش تستمر معكم وتعطيكم بزاف ديال لي زانفورماسيون ان شاء الله. سامارش اشنا هو هاد لو كونترول دو جيستيون اللي كيتسمى بلونجلي مانجمنت كنترول. يعني هاد لو كونترول دو جيستيون chercher à concevoir et à mettre en place les systèmes d'information destinés à guider les comportements des employés et des managers. يعني شنو كاين هادشي؟ هو واحد الحاجه اللي كتحط لنا واحد النظام دانفورماسيون، واحد السيستم دانفورماسيون. علاش كيصلح هاد السيستم دانفورماسيون؟ هاد السيستم دانفورماسيون كيصلح لينا باش يغيدي، يعني هو اللي كيغيدي لي كومبورتمون ديال لي زومبلويي وديال لي ماناجر بجوج ديالهم. يعني كيغيدي السلوكات ديال لي زومبلويي والسلوكات ديال لي ماناجر. علاش هادشي كلشي؟ اي leur permet d'agir en réalisant la cohérence. يعني خاص يكون عندنا واحد لا كوهيرونس ما بين ثلاثه ديال الحوايج اللي كاينين بالاحمر، ما بين لي زوبجيكتيف، ما بين لي مويان، ما بين لي رياليزاسيون. يعني كاين عندنا ثلاثه ديال الحوايج. يعني اي واحد كيكون عنده واحد لوبجيكتيف انه يوصلو. مثلا انت لوبجيكتيف ديالك انك هنا يكمل السيمستر تجيب ليسونس ديالك ان شاء الله. يعني هذا هو لوبجيكتيف ديالك، ولكن هذا لوبجيكتيف خاص تحط ليه لي مويان اللي غتعاونك باش انك توصل لهذيك لوبجيكتيف. و لي كوهيرونس ما بين لي زوبجيكتيف، لي مويان اي لي رياليزاسيون. واشنو درتي؟ يعني لوبجيكتيف هو اشنو بغيتي دير واشنو هو لي مويان اللي حطيتي باش انك توصل لهذاك لوبجيكتيف ديالك. il doit être considéré comme un outil de pilotage. يعني هي واحد لوتي ديال التحكم اللي كتحكم لينا في لونيتي اللي هي لانتربريز. puisqu'il est contrôle efficience et efficace. يعني جوج ديال الحوايج. اللي كنقول انت افيكاس يعني كتوصل لي زوبجيكتيف ديالك، ملي كنقول لك انت افيسيون يعني انك كتوصل لي زوبجيكتيف ديالك بلي مينيموم ديال لي كو. ça marche. يعني l'économie des ressources pour la réalisation de l'objectif de l'organisation. كخلاصه شنو هو الكونترول دو جيستيون؟ هو واحد النظام، واحد مجموعه ديال لي سيستم دانفورماسيون اللي كيكونوا باش يتحكموا لنا في الكومبورتمون ديال لي زومبلويي وديال لي ماناجر، باش يكون عندنا واحد لا كوهيرونس اونتر لي زوبجيكتيف اي لي مويان اي لي رياليزاسيون. اللي غنشوفوا ان شاء الله البروسيسوس ديال لو كونترول غتفهم مزيان هادشي. يعني غنشوفوا من بعد واحد لو شيما، يعني الكتابه كيجيك داكشي شويه بشكل، ولكن نشوفوا واحد لو شيما اللي كيلخص لك هادشي كلشي. سامارش. غنشوفوا لي 3 نيفو دو كونترول اللي كاين عندنا 3 نيفو دو كونترول. كاين عندنا لو كونترول استراتيجيك، كاين لو كونترول تاكتيك، وكاين لو كونترول اوبيراسيونيل. في النظر ديالك فين هي البوزيسيون ديال لو كونترول دو جيستيون ما بين هاد ثلاثه؟ قبل ما تشوف الكيستيون حط لنا كومونتير لتحت نشوف واش غتلقى فين كاين لو كونترول دو جيستيون. واش كاين في الكونترول استراتيجيك، واش كاين في الكونترول تاكتيك، واش كاين في الكونترول اوبيراسيونيل. نبداو من الفوق. لو كونترول استراتيجيك هو البلانيفيكاسيون استراتيجيك. يعني شنو هي البلانيفيكاسيون استراتيجيك؟ هي البلانيفيكاسيون لي زوبجيكتيف ا لونغ تيرم. يعني ملي كتكون واحد لونيتي كتحط لوبجيكتيف ديالها انها في 2022 خاصها تكون لايدر في هذاك لو سيكتور ديالها، يعني هي تشد هذاك لو مارشي. هنا كنهضروا على لو كونترول استراتيجيك اللي عنده اللي هو لا بلانيفيكاسيون استراتيجيك، اللي كيحط لنا كنديروا واحد البلان اللي هو استراتيجيك يعني ا لونغ تيرم. سا مارش. وكاين عندنا لو كونترول تاكتيك هو لو كونترول دو جيستيون. الكونترول تاكتيك هو لو كونترول دو جيستيون. هنا كنديروا لو كونترول دو لاكتيفيتي ماشي ديال لي زوبجيكتيف، لو كونترول دو لاكتيفيتي. وكاين لو كونترول اوبيراسيونيل اللي هو لو كونترول ديال اللي كنديروه كل عام، اللي هو الكونترول دي تاش. يعني كل واحد واش دار لا طاش ديالو لا ما دارهاش. سا مارش. هادشي بالنسبه ل 3 نيفو دو كونترول اللي كاينين. سا مارش. هنا نشوفوا البروسيسوس دو كونترول دو جيستيون. يعني الا فهمتي هاد لو شيما يعني غتكون فهمتي الدرس كامل. يعني بالنسبه للكونترول جيستيون هو واحد المود دو ماناجمنت. ملي كنهضروا على الماناجمنت كاين فيها ثلاثه ديال الحوايج اللي هما مهمين افون، اللي هي قبل اول حاجه كنديروها هي لا بلانيفيكاسيون التخطيط، من بعد كنديروا لا رياليزاسيون، ومن بعد كنديروا لا كونترول. تاعنا نفس البلان كنديروا استراتيجي ادوبتي. يعني اشنو هما لي استراتيجي اللي بغينا نديروهم؟ يعني فيكس لي زوبجيكتيف لي ميز لي مويان ميز اون اوفر. يعني كنحطوا لي زوبجيكتيف ديالنا. يعني كنقولوا في 2020 لاشين حنا معاك مثلا غتكون هي واحد لاشين اللي هي لايدر في هذا الدومين ديال مثلا ديال الجيستيون. يعني باش نوصل لهاد لوبجيكتيف كنحط دي مويان، خاصني نحط دي مويان، وهاد لي مويان خاص يكونوا دي مويان اللي يقدروا يوصلوا ليا هاد لوبجيكتيف. ماشي انا باغي هاد لوبجيكتيف وكنحط دي مويان اللي هما ماشي يوصلوا ليا هذاك لوبجيكتيف. كنحط لي زوبجيكتيف وكنحط لي مويان. ملي كنحط لي زوبجيكتيف ولي مويان كتكون لا بلانيفيكاسيون
كتكون لا بلانيفيكاسيون، يعني كنخطط مزيان اشنو غندير يعني كيكونوا دي بروفيزيون. كاين دي بروفيزيون على لونغ تيرم يعني بلان استراتيجيك، كاينين دي اوبيراسيون سميتو اللي هما لي دي بروفيزيون اللي هما ا موين تيرم اللي هما لو بلان اوبيراسيونيل اللي هو الكونترول اوبيراسيونيل، وهنا لو كونترول دو جيستيون اللي هو ا كور تيرم اللي هو بودجي. كنحدو لي كونترول بودجيتير، يعني كنهضروا على لي بودجي دو فونت، البودجي دو تريزوري، البودجي دو كوميرسيال، على بزاف ديال لي بودجي. يعني ملي كندير هاد لي بروفيزيون كنمشي للواقع كنخدم يعني كندير لا رياليزاسيون. ملي كنلقى لي رياليزاسيون كيكون عندي جوج ديال الارقام. مثلا لي بروفيزيون ديالي هنا الشيفر دافير غيكون مليون، كنجي هنا كنشوف الشيفر دافير شحال درت. الا لقيت هنا درت مليون ونص، يعني كندير لاناليز ديال ليكار. لاناليز ما بين الفرق، يعني ليكار هو الفرق ما بين لو بروفيزيون و لي رياليزاسيون. سا مارش. كنتمنى انكم فهمتوا هاد الشيما. ملي كنلقى هاد ليكار كيعطيك لا ديسيزيون انك دير شي حوايج اخرين. مثلا نعطيكم اكزامبل، مشيت هنا في لي بروفيزيون قلت انني خاصني ندير شيفر دافير ديال مليون ديال الدرهم. سا مارش. كنهضر على لي زونتربريز شيفر دافير غيكون مليون ديال الدرهم ولا اكثر. سا مارش. كنمشي لي رياليزاسيون درت غير 80000. ملي كندير ليكار كيكون عندي واحد ليكار ديال 200000 ما درتهاش. يعني هنا خاصني ندير دي ديسيزيون كوريكتيف، وخاصني نلقى فين كاين المشكل وندير دي كوريكسيون باش انني من بعد نوصل لهاديك لوبجيكتيف. سا مارش. هادشي بالنسبه للبروسيسوس دو كونترول دو جيستيون. هنا نشوفوا لو شون دانترفونسيون دو كونترول دو جيستيون. يعني الكونترول دو جيستيون كيدخل في بزاف ديال الحوايج، هو واحد الدومين اللي هو كبير بزاف، يعني كيدخل في بزاف ديال الحوايج. مثلا لو بروسيدور دو كونترول بودجيتير، يعني هادشي نركزوا عليه في الكونترول دو جيستيون. ان شاء الله نشوفوا بزاف ديال لي بودجي، البودجي دو فوند، البودجي داشا، بزاف ديال لي بودجي. يعني هذا كيتسمى الكونترول بودجيتير. ابخي ان شاء الله نفهموه بالديتاي. سا مارش. ثاني حاجه طابلو دو بور، يعني لوحه التحكم. هذيك لوحه التحكم كيكون فيها دي زانديكاتور دو بيرفورمانس، يعني مؤشرات ديال الاداء. مثلا اي طوموبيل كيكون فيها في الاول واحد الطابلو اللي كيعطيك الحراره ديال الطوموبيل، هذا كيتسمى طابلو دو بور. مثلا كتخدم في اليوتيوب كيعطيك واحد طابلو دو بور ديال المشاهدات، ديال لي لايك، ديال لي كومونتير، هذا كيتسمى طابلو دو بور. وكيكونوا فيه دي زانديكاتور. بالنسبه لي طابلو دو بور لي زانتربريز كاين بزاف ديال طابلو دو بور. كاين طابلو دو بور فينانسيير، كاين طابلو دو بور ريسورس هومان، طابلو دو بور كونطابل، كاين بزاف ديال لي طابلو دو بور. سا مارش. ديال لوحات التحكم. سا مارش. وكاين لا ديكوباج. بالنسبه للكونترول دو جيستيون كيتحكم باش يدير لنا لا ديكوباج اون سونتر دو ريسبونسابيلتي. اشنا هو لو سونتر دو ريسبونسابيلتي؟ كيكون عندها لي سونتر دو ريسبونسابيلتي، كيكون عندي لونيتي، كيكون في الفوق كاع كيكون لو بريزيدون ديريكتور جينيرال ديال لا سوسيتي، ومن بعد كيكون عندي دي ديبارتمون. كل ديبارتمون كتكون عندها واحد لا ريسبونسابيلتي. مثلا كيكون عندنا سونتر دانفيستيسمون، هادو كتكون عندهم لا ريسبونسابيلتي ديال الانفستيسمون. سونتر دو بروفي، هادو كيتكلفوا غير بلو بروفي. سونتر دو ريفوني كيتكلفوا غير بلو ريفوني. سونتر دو كو كيتكلفوا غير بلو كو. يعني كيكون عندنا بزاف ديال لي سونتر، وكل سونتر كتكون عنده لا ريسبونسابيلتي. سا مارش. كاين لابريسياسيون دي ريسك، يعني خاصنا نعرفوا لي ريسك اللي كاينين على الانتربريز ونحاولوا نديروا لهم الحل. سا مارش. كاين عندنا لا موديليزاسيون ماتيماتيك، يعني كيكون عندنا واحد البروبليم، باش نحلوا هذاك البروبليم خاصنا نردوه للمات. يعني كنديروا بحال داكشي اللي شفتو في لا ريشيرش اوبيراسيونيل. يعني لو ريشيرش اوبيراسيونيل حتى هو داخل في الدومين ديال لو كونترول دو جيستيون. يعني كناخذ واحد البروبليم كنردوه يولي واحد دي فونكسيون ماتيماتيك وكنديروا ليه الحل، لا موديليزاسيون ماتيماتيك. كاين عندنا ديليغاسيون دو بوفوار، يعني انت هو لا ديريكتور وكديليغي لو بوفوار، يعني كتعطي لواحد يدير الخدمه ديالك، يعني كديليغي لو بوفوار يقدر حتى هو يتخذ القرارات في بلاصتك. سا مارش. كاين لو بري دو سيسيون انترن. اشنا هو البري دو سيسيون انترن؟ مثلا ملي كتكون عندي واحد الشركه فيها بزاف ديال الشركات اخرين، يعني واحد لي جروب وفيه الداخل ديالو فيه دي زانتربريز، كل وحده كتحكم في راسها. يعطيكم غير اكزامبل سامبل. مثلا مشيتي الاسواق السلام ولا مشيتي مرجان، كتلقى الناس اللي خدامين في داكشي ديال الحلويات والخبز وسميتو، كاين اللي خدامين في الطبخ كيديروا الماكله، كاين اللي كيديروا كل واحد شنو كيدير. ناخذ ليكزامبل ديال الماغازين واحد عندها واحد الريسبونسابل ديالها اللي متكلف بالشفر دافير ديال هذاك الماغازين. وكاينوا هذوك الناس اللي كيخدموا في بلونجيري حتى هما متكلفين بالشفر دافير ديالهم.
يعني هذاك البولونجور الا بغى الزيت كيمشي لعند الماغازين وكيعطيه الزيت، ما كيعطيهاش فابور، كيعطيها بالبري دو سيسيون انترن ما بيناتهم، كيعطيها بواحد الثمن اللي هو قليل ولكن كيخلصها ما كيعطيهاش ليها فابور، باش حتى هو تكون في الشيفر دافير ديالو انه خرج واحد الشيفر دافير ديال هذاك الزيت اللي عطى البولونجور. هذا كيتسمى البري دو سيسيون انترن. سامر ندوزو دابا لي فورس دو كونترول دو جيستيون، حيت كان في الاول كان الكونطابيليتي دو جيستيون يعني الكونطابيليتي اناليتيك، وكان لو كونترول دو جيستيون اللي هو كبر من لا كونطابيليتي دو جيستيون. سامرش بالنسبه كما قلت لكم الكونترول دو جيستيون هو واحد المود دو ماناجمنت اللي هو تري افيكاس اللي كيتستعمل بزاف. بالنسبه لي فورس ديالو عنده بزاف ديال ليزافونتاج، نعطيكم ثلاثه ديال ليزافونتاج اللي هما مهمين. لافونتاج الاول اللي هو il permet d'appliquer en langue commun، يعني كيعطي واحد اللغه اللي هي كومان بالنسبه للانتربريز في التسيير ديالها، كيحط دي بروسيدور من بعد نشوفوا كيفاش كنحطوا لي بروسيدور ان شاء الله. هو فافوريزي لا ديستانس الى ديسونتراليزاسيون، كما قلت لكم لي سونتر دو ريسبونسابيلتي، يعني ما كتبقاش لا ريسبونسابيلتي غير في لا ديريكسيون، كنهبطوا لا ريسبونسابيلتي لتحت، كل واحد كنعطيوه دي ريسبونسابيلتي ديالو. سامر il permet la responsabiliser d'évaluer et de motiver، يعني كل واحد كيعطيه لا ريسبونسابيلتي ديالو وكنديروا ليفالياسيون ديال هذاك لو روندمون ديالو. ملي كنديروا ليه ليفالياسيون يعني كنحطوه في واحد الموقف ديال لا موتيفاسيون. هادشي غتشوفوه في الكور ديال جيستيون دو ريسورس اومان. ça marche. غنشوفوا اخر حاجه اللي هي لا فونكسيون دو كونترول دو جيستيون. هنا غنشوفوا لي تاش دو كونترولور دو جيستيون. مثلا ان شاء الله الا كملتي في الدومين دو جيستيون وشاءت الاقدار وليتي كونترولور دو جيستيون، وليتي واحد من هاد الناس اللي كتفرجوا معنا، ولا كونترولور دو جيستيون واحد لانتربريز، اشنو هما الحوايج اللي غديرهم في هاد لانتربريز؟ اول حاجه اللي هي لا جيستيون دو بروسيسوس بودجيتير، يعني غتكون في الشركه غتبقى دير لا بروفيزيون ديال لي بودجي، البروفيزيون دي بودجي دو فونت، يعني تقول لهم شيفر دافير بروفيزيونيل، غتقول لهم البروفيزيون ديال لي شارج، يعني غتحط لي بروفيزيون. ça marche. ثاني حاجه هي لاناليز ديال لي كار، كما قلت لكم لاناليز ديال لي كار ما بين لي بروفيزيون و لي رياليزاسيون. ثالث حاجه هي لي رابور، لا رابورتين، يعني ملي غتلقى النتائج خاص دير واحد الرابور باش تطلع هذاك الرابور كيطلع لا ديريكسيون هما اللي كيقراو باش يقدروا يتخذوا لي ديسيزيون. لا ميز اون بوين دي بروسيدور، يعني تبقى تحط دي بروسيدور ديال لو طرافاي. هادشي اللي كاين ان شاء الله بالنسبه لهاد ليبيزود. كنتمنى انكم استفدتوا معنا في هاد ليبيزود، وان شاء الله نتلاقاو في ليبيزود نيميرو 3. ما تنساوش ديروا ابوني كما قلت لكم باش يوصلكم ديما الجديد، وبارطاجوا مع صحابكم، وبون كوراج، الله يعاونكم.